بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله نقوم بتصحيح موحد جهوي السنة الأولى بكالوريا شعبة الأدب والعلوم الإنسانية. غندير التمرين الأول وغندوز على التمارين الآخرين كاملين إن شاء الله. إذا التمرين الأول خاص بالمعادلات والنظمات والمترجحات. Alors, la première question, résoudre dans R l'équation x au carré moins 16x est égal à 0. إذن x au carré moins 16x égale à 0. Alors هذه خصك تعمل، ما خصكش تحلها بالدلتا هذه، الأفضل أنك تعمل. إذا كيبان لي x عامل مشترك، إذا x فاكتور، هنا كاينين جوج ديال x، فغيبقى ليا واحد x ناقص، هنا عملنا ب x فغتبقى ليا 16. فكتبنا المعادلة على شكل تخودوي جداء، فهذا كيساوي صفر أو هذا كيساوي صفر. إذا x est égal à 0 ou x moins 16 est égal à 0. x est égal à 0 ou x غيبقى بلاصتو moins 16 غيمشي للautre côté غيولي 16. إذا les solutions de cette équation sont 0 et 16. ولا ديرها ب S. S كتحل لما كدير 0 1 virgule كدير 16. Deuxième question A. Résoudre dans R l'équation. أنا هادي مكتوبة على شكل AX au carré plus BX plus C. فهادي غنحلها على déterminant دلتا. إذا أول حاجة نجي نكتبها 2x carré زائد 5x ناقص 3 إيكال à 0. كنجي كندير لها الطريقة A B C، كنكتبهم هكا باش نسهل راسي الخدمة. إذا 2 5 moins 3. ونجي دابا دلتا est égal à B au carré moins 4 AC. فهنايا كنشوف غير هنايا، مكنبقاش كاع نتسوق لهادي. B au carré هو 5 au carré moins 4 في A هو 2 في C هو moins 3. 5 au carré هي 25 moins في الموان غتعطيني بلوس 4 في 2 8 في 3 24. إذا est égal à 49. Delta supérieur à 0. Donc il existe deux solutions. x1 qui est moins b moins racine de delta. La juge a qui est moins b, c'est moins 5 moins racine de 49 sur 2 fois a. 2 fois 2 il y a 4 qui est moins 5 moins 7 sur 4 qui est moins 12 sur 4. Ou là, si moins 12 sur 4, ça s'attaque moins 3. Deuxième solution, x2 est égal à moins b plus racine de delta على 2a. و غنعاود نفس المسائل غير غنعوض الناقص بالزائد هنايا. إذا est égal moins 5 plus 7 sur 4 est égal à 2 sur 4 est égal à 1 sur 2. J'incrime les solutions de l'équation sont moins 3 et 1 demi ou S moins 3 1 demi. Question B. Résoudre dans R l'équation. Ok, tu as une équation بحال l'équation. فكتجي كتهزم طابلو تسين. هذه كتخدم غير طابلو تسين. Alors x, on est كنكتب 2x carré moins 5x ou plus 5x moins 3 moins l'infini plus l'infini. وكنحط هنا الحلول اللي خرجوا لي في ليكواسيون الفوق اللي هما ناقص 3 1 على 2 إيكال 0 هنا و إيكال 0 هنا. والقاعدة كتقول لي داخل الحلين à l'intérieur moins signe de A.
والأ هو 2 ها هو. إذا الداخل غيكون موان وبرا غيكون بلوس وكنجي كنقلب. أنا شنو باغيها انفيريور أو إيكال زيرو، يعني غنقلب على لو موان. إذا اس كتساوي هاد الانترفال هذا من ناقص 3 سالب 1 على 2، وغندخل ناقص 3 وغندخل 1 على 2. علاش؟ لأن وإيكال. نعم. السؤال الثالث غنحلو سيستم. نكتب السيستم x زائد y est égal à 13 و 7x plus 6y est égal à 85. الوغ هنا كيبان لي الافضل انني نحلها بطريقه سبستيتيسيون، تعويض، لان عندي x و y هنا ما لاصقينش فيهم اعداد، فطريقه التعويض كتكون سهله في هاد لوكا. فغنكتب x en fonction de y. اذا غندي y للطرف الاخر، فزائد y غيولي ناقص y، ونشد x نعوضو بهاد القيمه في ليكواسيون الثانيه، فغتولي 7 13 موان y بلس 6y تساوي 85. فوقانيه غنبقى نقولها كيما هي، تحتانيه غنشر 7 في 13، 7 في 3 21، 1 صافي بجوج 7 في 91 ناقص 7y زائد 6y كتساوي 85. x كيساوي 13 موان y. نخلي هادو y وهذا غندير الجهة الأخرى، إذا موان 7y بلس 6y كتساوي 85. 91 غيمشي ليه غيولي ناقص 91. x كيساوي 13 موان y و موان 7y بلس 6y هي موان y est égal 85 ناقص 91 إشارة الأكبر وكنقصهم هي 6. إذا x كيساوي 13 موان y، وهنا غنحيد الناقص من هنا ومن هنا غنضرب في ناقص 1، غتولي عندي y كتساوي 6، ونعوض ال y في القيمة في ليكواسيون الفوقانية. إذا x غيساوي 13 ناقص 6 اللي هي 7، و y غيساوي 6. نجي نقول لا سوليسيون du système est le couple الزوج. كنبدا بالاكس اللي هو 7 ونتبع الايكغيك اللي هو 6، او كنكتب اس كتساوي هنا كندير الكوبل 7 6. لا ديفيرونس ما بين هذه وما بين هذه ان هنا هذا ماشي كوبل، هادو جوج ديال الحلول، اما هذا زوج حلول. هنا السؤال الاخير في السؤال الاول في التمرين الاول قال لك ساشون احمد a acheté 13 ampoules، شرا 3 ديال البولات دو دو تيب A et B. يمكن تقول ايكونوميك والعاديه، شرا بولا عاديه وبولا ايكونوميك افيك ان بري توتال دو 510 درهم، يعني الثمن الاجمالي ديال هاد 13 امبول هو 510 درهم. ساشون كون امبول دو تيب A vaut 42 درهم، يعني الثمن ديال اون امبول من النوع الاول هو 42 درهم، والثمن ديال اون امبول من النوع بي هو 36 درهم. السؤال حسب لي عدد لي زومبول اللي شرا احمد. الوغ هنا غنتبعو المراحل اللي كنتبعوهم باش نحلو ان سيستيم. الوغ باش ما نمسحش وسط الحل غنجي دابا نمسح هادشي باش نبدا نحل ما نتوقفش. الوغ ليطاب الاولى شوا دي زانكوني، اختيار المجاهيل. هذه هي المرحله الاولى في حل المساله. الوغ اختيار المجاهيل كتجي كدير اكس ايكغيك وكتحط اكس و ايكغيك، داكشي اللي كتقلب عليه. اش كنقلب انا؟ العدد ديال كل نوع من لي زومبول. اذا اكس هو العدد من تيب ا و ايكغيك هو العدد من تيب بي. نومبر d'ampoules A de type A زعما. Nombre d'ampoules B. المرحلة الثانية mise au système. وضع النظمة.
هنا هذه المرحلة اللي فيها شوية ديال الصعوبة. اش قالوا لي؟ احمد شرا 13 امبول، يعني 13 امبول هو العدد ديال لي زومبول سواء من تيب ا سواء من تيب بي، يعني الا جمعت العدد البولات اللي شرا الاجمالي هو 13. شنو عدد البولات اللي شرا من ا؟ اكس. شنو عدد البولات اللي شرا من بي؟ ايكغيك. اذا الا جمعت اكس مع ايكغيك ستعطيني 13 اللي هو العدد الاجمالي. اذا اكس بلس ايكغيك هي 13. كتلاحظوا هذا هو الشيء اللي كاين هنا. ونسيت من قلت هذه الملاحظه، فاش كيعطيوك السؤال ا و بي، ا فيه نظمه و بي فيه مساله، عرف بان المساله راه خصك طيح في النظمه عاوتاني، راه ديجا حليتيها ما تعاودش هنا تحل شي نظمه اخرى. عموما كيعطيوك النظمه، المساله مرتبطه بالنظمه. المعادله الثانيه اش قالوا لنا؟ ساشون كون امبول دو تيب ا فو 42 درهم، الثمن ديال بوله وحده من نوع ا هو 42 درهم. شحال عندنا بوله من نوع ا؟ عندي اكس. اذا شحال الثمن ديالهم كاملين؟ تخيلوا هاد اكس لو كان 2 مثلا، جوج ديال البولات اللي شريت من نوع ا، الا بغيت الثمن ديالهم غنضرب العدد ديالهم اللي هو جوج في الثمن ديالهم اللي هو 42. الثمن ديال الوحده هذا، الثمن ديال الوحده كنضربو في العدد ديال البولات اللي شريت. اذا 42 اكس بلس شحال الثمن ديال البولات من نوع بي، عدد البولات هو إيكغيك والثمن ديال كل بولة 36. إذا غنضرب 36 في إيكغيك، إذا زائد 36 إيكغيك غتعطيني الثمن الإجمالي اللي دفع هاد السيد هذا. شحال هو؟ 510. الإشكال هنا أنني ما طحتش في هاد المعادلة هادي. ألوغ فين ما طيح في شي معادلة ماشي هي اللي عندك هنا، خصك دير شي عملية لديك المعادلة بحيث طيح في هادي. ألوغ راه باينة 7. إذا عندي 42، كيفاش 42 نحصل منها على 7؟ غنقسم على 6 ومباشرة كتنتبه بأن حتى 36 إلا قسمتها على 6 غنطيح 6. إذا اش كنجي كنقول اون ديفيز لا دوزيام équation par 6. كنقسم ليكواسيون الثانية على 6، غتولي عندي ليكواسيون الأولى هي إكس زائد إيكغيك كتساوي 13، هادي مغنقيسهاش. ليكواسيون الثانية إلا قسمت على 6، 42 إلا قسمت على 6 هو 7 إكس، زائد 36 إلا قسمت على 6 هو 6، فغتعطيني 6 إيكغيك. و 512 إلا قسمت على 6 بلا ما نحسبها راه غتعطيني 85. باينة. إذا حنا حصلنا على السيستم ميزو سيستم. ليطاب الثالثة ريزودغ لو سيستم، حل النظمة. D'après la question précédente, la solution du système est le couple اللي كنا لقينا 7 6. المرحلة الرابعة retour au problème. وهنا راك كل واحد واش كيدير. كاين اللي كيدير الروتور او بروبليم عاد الفيريفيكاسيون، كاين اللي كيدير الفيريفيكاسيون عاد الروتور او بروبليم. انا كيجيني ما كاينش شي فرق كبير. انا كنفضل انني نرجع للمسألة والفيريفيكاسيون هي اخر ايطاب. إذا روتور أو بروبليم شنو هو الإكس؟ هذا هو إكس وهذا هو إيكغيك. وشنو حطينا حنا الإكس؟ الإكس هو النومبر دومبول دو تيب أ. إذا أحمد a acheté 7 ampoules de type A et 6 ampoules de type B. L'étape الأخيرة vérification تحقق، يعني نتحققوا من هادشي اللي خرج لينا واش غادي مع المعطيات ديال المسألة. إلا شرا 7 ديال لي زومبول دو تيب أ، شحال غنشريهم؟ لومبول الوحدة الثمن ديالها 42، إذا غندير 42 في 7، هذا هو الثمن ديال لي زومبول دو تيب أ إلا شرا 7، زائد
شحال شرا من أمبول دو تيب بي؟ 6 والثمن ديال كل وحدة 36. إذا نضرب 36 في 6. إلا حسبتي هادشي راه غيعطيك 510 اللي خصو يخلص. والعدد ديال لي زومبول إذا جمعنا 7 زائد 6 راه هو 13. إذا شرا 13 أمبول كيما قالوا لي هنا. إذا راه النتائج اللي خرجوا لي غادي مع المعطيات ديال المسألة. إذا كنتمنى الشرح يكون واضح ونمسح السبورة باش ندوزو ليكزارسيس الثاني إن شاء الله. إذا نستمر. التمرين الثاني un employé touche un salaire mensuel de 4200 dirhams. الصالير الشهري ديالو كذا. Il en réserve 8% pour le transport. كيخصص منه 8% من أجل النقل. Calculer les frais mensuels de transport de cet employé. شحال كيخسر في الشهر ديال الفلوس. مادام عطاوني بورسونتاج المطلوب أنني نحسبها comme un nombre. ما بغيتش نخليها pourcentage. Alors la règle de 3. إذا exercice 2 1 كنجي هاد 4200 درهم اش كتمثل؟ الصالير كله. اذا كتمثل 100%. اذا 4200 درهم كتمثل 100%. وحنا دابا بغينا نعرفو شحال كتمثل 8%. شحال هو 8% بالفلوس. اذا لا ريغل دو 3 اكس كتساوي 4200 fois 8 divisé par 100. Alors, بإمكاني نختزل غتبقى ليا 42 fois 8. 8 fois 8 2 fois 8 زعما 16. 6 واحد 1. 8 fois 4 32 وال1 33. إذا هذا هو المبلغ. دونك نجي نكتب une phrase. Les frais mensuels de transport sont 336 dirhams. Deuxième question. Après une réduction de 15%, le prix d'un smartphone est devenu 2125 dirhams. Quel était son prix? يعني من بعد ما درنا التخفيض بنسبة 15% الثمن ولا هو هذا. شحال كان الثمن قبل ما ندير التخفيض؟ إذا اش غندير هنا مسألة صعيبة واحد شوية. شكون اللي غنعتبرو إكس؟ اللي غنعتبرو إكس هو المبلغ ديال التخفيض ماشي الثمن ديال السمارت فون قبل ما نخفض. هنا هي صعيبة. alors غندير soit X le montant de réduction. إلا كان إكس لو مونطون دو ريدكسيون شحال كان الثمن قبل التخفيض؟ هو لو مونطون دو ريدكسيون غنضيفو على هذا دابا الثمن قبل ما نخفض. يعني قبل ما نقص منه هذا لو مونطون دو ريدكسيون. المونطون دو ريدكسيون هو المبلغ اللي خفضنا. المبلغ اللي خفضنا زائد المبلغ اللي ولا عندي دابا إلا جمعتهم غيعطيني المبلغ اللي كان عندي لو بري اللي كان قبل. إذا دونك إكس بلس 2125 et le prix avant la réduction. وكنجي ندير دابا لا ريغل دو 3 عاوتاني. شحال كان المبلغ avant la réduction؟ هو إكس بلس هذا إكس بلس 2125. المبلغ اش غيمثل؟ غيمثل 100%. يعني قبل ما نديرو التخفيض. ديك 15% اللي عاطيني اش كتمثل؟ لو مونطون لو بورسونتاج دو ريدكسيون. اذا هنا غندير لو مونطون دو ريدكسيون. وشنو هو لو مونطون دو ريدكسيون؟ هو اكس. ودابا غندير هذا في هذا كيساوي هذا في هذا. اذا 100 اكس يساوي 15 عامل اكس زائد 2125. وغنحل المعادله. دونك 100 اكس كتساوي 15 اكس زائد انا غندير هذه هنا 31875. 31875. دونك جو شيرش اكس يعني هاد 15 اكس تجي هنايا غتولي 100
إكس ناقص 15 إكس كتساوي 31875. هذه ناقصتي غتعطيك 85 إكس كتساوي 31875. يعني إكس كيساوي 31875 قسمة 5 و 8. ندير القسمة هنا. إذن كتساوي 375. نمسح هادي. متنساوش معاه الإكس اللي هو 375 اش كيمثل؟ لو مونطون دو ريدكسيون. هما شنو طالبيني في السؤال؟ كيل ايتي سون بري؟ قلنا لو بري راه هو الإكس تزيد عليه 2125. دونك لو بري du smartphone était كان 375 زائد 2125 est égal. alors إلا حسبتيها هي 2500 درهم. هذا هو الثمن قبل التخفيض. مزيان ندوزو للسؤال الثالث أو التمرين الثالث نحسبو الليميت. إذا إكزارسيس 3. الليميت الأولى ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال ان بولينوم اللي هو 4x au carré moins 3x plus 2 égale. alors عندنا هنا قاعدة كناخد لا بلي غروند بويسونس. إذا ليميت lorsque x tend vers moins l'infini أكبر أس هو 4x au carré. alors هذه كتساوي plus l'infini. pourquoi؟ لأن l'exposant est pair. فاش كيكون هنا عدد زوجي فإكس أس عدد زوجي ديما كتقول زائد ما نهاية، سواء كان ناقص ما نهاية أو زائد ما نهاية. وباش تأكد شنو هي ناقص ما نهاية؟ هي عدد سالب وصغير بزاف. عدد سالب في عدد سالب غيعطيني عدد موجب وغيكون كبير بزاف. إذا هي بلوس لانفيني. ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال moins 3x carré plus 5x moins 3 là x carré moins 6x plus 10. la même règle. بما ان x كيقول ما لا نهاية وعندي حدودية على حدودية فكناخد أكبر أس على أكبر أس. ونتابعوا واحد القضية هنا فاش يكون ما لا نهاية غير كنطبقوا القاعدة ماشي يكون عدد وتقول لي ناخد أكبر أس. فاش يكون عدد راه كتعوض. إذا هنا أكبر أس هو moins 3 x كاري على x كاري. هذا هو أكبر أس الفوق وهذا هو أكبر أس لتحت. كنختزل به فغتبقى لي الليميت ديال moins 3 اللي هي moins 3. الليميت ديال شي عدد هي داك العدد. الليميت الثالثة ليميت lorsque x tend vers 2 x inférieur à 2 ديال 3x plus 1 على x moins 2 كتساوي هنا جو رومبلاس. إذا 3 fois 2 كنعوض x ب 2 زائد 2 moins 2 كتساوي 3 fois 2 6 6 plus 1 7 2 moins 2 0. وبما أن هنا x inférieur à 2 فهذا غيكون 0 موان غيكون هادشي صغر من الزيرو. والطريقة باش كنبغي نشرحها أنا تخيل هاد x صغر من جوج وكأنه 1.9. ولو كان x كبر من جوج تخيلوا كأنه 2.1. هذا هو معنى. يعني x راه كيقول جوج قريب من جوج من الجهة اليسرى يعني وكأنه 1.9 وقريب من جوج من الجهة اليمنى وكأنه 2.1. دابا بحال عندنا هادي إوا لا عوضتي هنا جوج الإكس أنا عوضتيه بلاص جوج عوضتيه ب 1.9 ناقص جوج غيعطيني ان نومبر نيجاتيف. إذا هذا 0 موان 7 على 0 موان راه هي موان لانفيني. لأن عندنا قاعدة ال على 0 عدد على 0 كيعطيني لانفيني. كيبقى لي غير واش موان لانفيني ولا بلس لانفيني. كنشوف هذا موجب وهذا سالب. موجب على السالب كيعطيني سالب. إذا راه ناقص ما لا نهاية. أخي ليميت لما إكس يؤول إلى
3 ديال x موان 3 على x كاري موان 9. قلنا فاش كيقول العدد كتعوض، يعني يساوي 3 موان 3 3 كاري موان 9 يساوي 3 موان 3 سي 0 3 au carré c'est 9 9 moins 9 c'est 0. هذه اف اي فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. إذا ما كنتش تحسبها مباشرة خصك تسامبليفي هاد العبارة هادي. نعاود نكتبها ليميت لما اكس يقول 3 ديال اكس ناقص 3 على اكس أس 2 ناقص 9. مباشرة كنتابع بأن ديك اللي في المقام راه متطابقة هامة، إذا البسط ما كنقيسوش، والمقام راه هي اكس موان 3 اكس بلس 3 متطابقة هامة الثالثة. علاش درنا هادشي؟ باش نختزل اكس موان 3 مع اكس موان 3، فغيبقى ليا ليميت لما اكس يؤول إلى 3 الفوق ما بقى والو، هي بقى 1 والتحت بقات ليا اكس بلس 3. من الأخطاء اللي كيديرو لي ستوديو عاوتاني كيشوف ما بقى والو هنا وما بقى والو هنا كيقولك بقات ليا اكس زائد 3. فين بقات لك اكس زائد 3؟ راه بقات في المقام، ما تجيش تكتبي اكس زائد 3 الفوق. هادشي كيديرو هاد الخطأ بزاف. اكس زائد 3 بقات في المقام، الفوق كتقول لي ما بقى والو. في الضرب إلا ما بقى والو راه بقى 1، راه بحال اللي كان عندك هنا فيه 1 فلما اختزلتي بهذا وهذا بقى لك الفوق 1 وبقات لك التحت اكس زائد 3. وكنعوض إلا عوضت هنا ب3 1 على 3 زائد 3 هي 1 على 6. هذه هي الليميت. هكذا كون سالينا التمرينين الثاني والثالث، ومسح باش ندوزو التمرين الرابع. إذا نستمروا مع التمرينين الأخيرين، التمرين الرابع والتمرين الخامس. نبداو بإكزارسيس 4 التمرين ديال لي سويت. Alors, on considère la suite UN telle que عطيني l'expression ديال UN هي UN كتساوي ناقص 2 N زائد 3 مهما يكون N كينتمي ل N. السؤال الأول احسب U0. سهلة، غتعوض N بصفر هنايا، غتولي U0 كتساوي ناقص 2 في صفر زائد 3 اللي هي 3. ناقص 2 في صفر غتمشي بحالها. U1 غنعوض n بواحد هاد المرة، إذا ناقص 2 في 1 زائد 3 يساوي ناقص 2 في 1 ناقص 2 زائد 3 يساوي 1. سؤال B. Montrez que la suite UN est arithmétique de raison -2. يعني montrons que UN زائد 1 كيساوي UN زائد R اللي هو ناقص 2. هذا هو المطلوب. اون سويت اريثميتيك كتكتب على هذا الشكل، يو ان زائد 1 كيساوي يو ان زائد ار. لو تيرم اللي قبل منه زائد لا ريزون، لا ريزون هنا قالوا لي هي ناقص 2. اذا هادشي اللي مطلوب نبين. غنحسب يو ان زائد 1. يو ان زائد 1 ايتيغال غنعوض ان بان زائد 1. إذا حتى هنا غنعوض n بn زائد 1 ونشرط هادشي ونحسبو. ناقص 2n ناقص 2 زائد 3 كتساوي ناقص 2n زائد 3 ناقص 2. لاحظتو غير قلبت البلايص، زائد 3 جبتو هنا وناقص 2 جبتو هنا. كيغيقول لي علاش؟ لأن هذا شناهو؟ هو un. إذا غنعوضو ب un وغتبقى ناقص 2 وهو هادشي اللي قلنا باغيين نبينو. دونك UN est arithmétique de raison R est égal à -2. Question C. Montrer que ناقص 95 est un terme ديال UN. اش كندير؟ كندير UN كيساوي ناقص 95 وخصني نلقى N وخصو يكون عدد صحيح طبيعي، خصو يكون كينتمي ل N. إذا كنجي كندير UN كتساوي ناقص 95 ونعوض UN بهاد العبارة. ناقص 2 UN ناقص 2 N زائد 3 كتساوي 95. ولا حليت هاد المعادلة هادي ولقيت N عدد صحيح طبيعي ف ناقص 95 ان تيرم دو UN. إلا ما خرج لي عدد صحيح طبيعي، خرج لي كسر ما يمكنش نختزلو،
فيعطيني عدد عشري، إذا ناقص 95 راه ماشي تيرم ديال يو ان، هي الطريقة. إذا ناقص 2 ان كيساوي ناقص 95 وزائد 3 غتمشي هنا غتولي ناقص 3. إذا ناقص 2 ان كيساوي ناقص 98. إذا ان كيساوي ناقص 98 على ناقص 2. إذا ان كيساوي غتمشي الناقص مع الناقص، و 98 اللي قسمتيها على جوج هي 49. دونك U ديال 49، لأن لقيت ان هو 49، إذا U ديال 49 هو ناقص 95. وبالتالي ناقص 95 راه تيرم ديال لا سويت يو ان. دي كالكولي اس. الوغ اس كيساوي من يو واحد الجمع حتى يو 49. الوغ هنا كتنتبه بأن داكشي ذاتي صحيح. عطيك هنا جمع حتى 49 وها هو حنا لقينا فيه يو 49. إذا راه خدمتنا صحيحة. الوغ لا صوم ديال لي تيرم دون سويت اريتميتيك، مجموع حدود متتالية حسابية. اش كتساوي؟ كتساوي الحد الأول يو واحد زائد الحد الأخير يو 49 مقسوم على جوج مضروب في عدد الحدود. والقاعدة ديال عدد الحدود هي 49 الحد الأخير ناقص الحد الأول زائد واحد. هذه القاعدة. 49 ناقص واحد زائد واحد. لو كان هنا مثلا 50 غندير 50 ناقص واحد زائد واحد. كدير هذا ناقص هذا زائد واحد يساوي يو واحد، حسبناها فين هي، يو واحد واحد زائد يو 49 هي ناقص 95 مقسوم على 2. وهنا غيمشي ناقص واحد مع زائد واحد غتبقى هي 49 كتساوي ناقص 94 على جوج في 49 كتساوي ناقص 94 قسمتيها على جوج هي ناقص 47. يب هي ديك في 49 كتساوي دونك ناقص 2303. هذه هي الصوم. Alors, question 2. Vn, une suite géométrique de raisons Q négatif, négatif, tel que V2 كتساوي 36 V4 كتساوي 324. Montrez que Q كتساوي ناقص 3. Alors عندي بما أن لا سويت جيومتريك راه عندي هاد ليكسبرسيون هادي Vn كتساوي Vp فوا Q n موان P. هادي كاينه هاد الصيغه في الدرس هادي. وكنعوض ان و بي بداكشي اللي بغيت. باش غنعوضهم دابا ب 4 و 2 باش نستخدم هاد المعطى اللي عندي هنا. فغندير في 4 كتساوي في 2 فوا كيو 4 موان 2. عوضت ان ب 4 وعوضت بي ب 2. في 4 هو 324 في 2 هو 36 فوا كيو كاري. وانا كنقلب على كيو. اذا كيو كاري عملية الضرب غتولي قسمة. إذا 324 أبلاصتو و 36 غتقسم عليها. إلا قسمتي هادي راه غتعطيك 9. كيو كاري كتساوي 9. إذا كيو كيساوي 3 و كيو كيساوي موان 3. كيما يكون عندك الكاري وتبغي تحيدو راه كيعطيك فالور بوزيتيف و فالور نيجاتيف. ولكن قالوا لنا هما بأن كيو نيجاتيف. قلت لكم غنرجعو ليها. أي on sait que Q est négatif. Donc, Q est égal à moins 3. Vas-y. Calculer V0 et exprimer. Donc, alors, calculer V0. Là, j'ai l'expression التالية Vn كتساوي V0 فوا Q puissance n. يمكن لي نعوض n هنا عاوتاني باش ما بغيت نعوضو ب 2. إذا V2 كتساوي V0 فوا Q puissance 2. V2 عندي هو 36.
كيساوي في 0 هو اللي كنقلب عليه فوا كي بويسونس 2. كي بويسونس 2 حنا حسبناها هي 9. إذا في 0 غيساوي عاوتاني 36 مقسوم على 9 اللي هي 4. علاش درنا هادشي؟ باش نكتبو في ان اون فونكسيون دو ان بهاد الصيغة عاوتاني. إذا في ان est égal à V0 fois Qn. Vn هو اللي بغيت نكتبو بدالة n فغنخليه V0 حسبناه 4 و Q لقيناه موان 3. إذا موان 3 puissance n وهادي هي Vn en fonction de n. هكذا نكونو ساهلين التمرين ديال لي سويت. ندوزو دابا التمرين ديال التعداد دي نومبرمون. إذا exercice 5. Alors, une urne contient 4 boules blanches, 2 boules rouges et une boule noire. Alors, كنفضل غير تقراها جي مثلها مثل ديال واحد الصندوق 4 بول بلونش. فكندير 4 الكرات بيضين. 2 بول روج نجي ندير 2 روج حمرين. et une boule noire وحده نوار. فهنا كنبقى نشوف غير هنا ما نحتاجش نبقى نرجع نقرا ونغلط في القرايه. On tire successivement et avec remise 3 boules de l'urne. Alors, أول حاجة الكلمات المفتاح les mots clés successivement إذا بالتتابع. إذا ما غنخدمش بالسي لأن السيغ سيكون سيمولطانيمون خصني نتيريهم في نفس السحبة. في نفس السحبة غنتيري 3 ديال الكرات. أما أنا دابا successivement كنتيري وحدة نعاود نتيري الأخرى نعاود نتيري الأخرى. et avec remise يعني الكرة كنشوف اللون ديالها ونعاود نرجعها للصندوق ماشي كنحطها برا الصندوق. هذا هو معنى avec remise. غير كنبقى جوج ما كنعرفش راه نخدم ب n puissance p لان لو كانت سون ريميز يعني ما كترجعش الكره غتخدم بالا. لو كانت التيرناتيفمون سيمولطانيمون غتخدم بالسي. دابا غتخدم ب n puissance p. السؤال الاول montre que le nombre de tirages possible est 343. alors le nombre de tirages possible et قلنا كنخدمو n puissance p. اش كنحط في الان؟ كنحط عدد الكرات الاجمالي. شحال عدد الكرات؟ انتما كتحسبوهم ب7. شحال من كره غنسحب هو اللي كيمثل البي. شحال من كره غنسحب؟ 3. اذا 7 puissance 3 اللي هي 7 فوا 7 فوا 7 ولا حسبتوها راه غتلقاوها 343 اللي طلبوا منكم. السؤال الثاني calculer le nombre de tirages de 3 boules de même couleur. يعني إلا بغينا نسحبو 3 boules de même couleur. alors هنا ترجم الجملة ما معنى 3 الكرات من نفس اللون. هاكا كنفضل نكتبها يعني 3 بيضين بي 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 و 3 حمرين ار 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 و 3 نوار. شي العبارة ما كيترجمش. دابا 3 بول de même couleur معناها بي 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 3 بول بيضين و ار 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 3 بول حمرين و ان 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 3 بول كحلين. مزيان. دابا كتجي فاش كترجمها بحال هكا كتبان لك هاد او كتعرف كتفهم بالزائد. اذا نجي نقول لو نومبر دو تيراج de 3 boules de même couleur et لا بغيت 3 ديال الكرات بيضين من شحال من كره؟ من 4. اذا 4 وشحال من كره غادي نسحب؟ 3. ديما كنحط عدد الكرات اللي غنسحب منه وهنا عدد الكرات اللي خصني نسحب. قلنا او اذا غندير زائد ار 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 يعني 3 الكرات حمرين. من شحال من كره غنسحبهم؟ من 2 ديال الكرات. اذا هنا 2 وشحال من كره غادي نسحب؟ 3 بليس 3 الكرات كحلين. اذا شحال من كره كحله عندي؟ 1 يعني هنا 1 وهنا شحال من كره غادي نسحب؟ 3 يساوي 4 أس 3 هي 4 في 4 16 في 4 64 زائد 2 أس 3 8 زائد 1 alors 64 زائد 8 72 زائد 1 73. كاين اللي هنا غيدور يقول لي كيفاش كتقول لي غنسحب 3 الكرات كحلين
وانا يلا عندي كره كحل هنا، او 3 كرات حمرين وانا يلا عندي 2 كرات حمرين هنا، لان راه قلنا كنرجعوا الكره. فتخيل سحبتي الكره كحله، شتيها عاودتي رجعتيها، يمكن لك عاوتاني تعاود تسحب الكره الكحله وتعاود ترجع، يمكن لك تعاود تسحبها. اذا هذه الاحتماليه كاينه. امتى ما غتكونش هذه الاحتماليه؟ لو ما قالش لي هنا فين هي افيك غوميز، لو قال لي سون غوميز فما يمكنش لك تسحب 3 كرات حمرين، لان راك كتسحب وحده كتحطها، غتسحب الثانيه حمراء غتحطها، فما يبقاش عندك الامكانيه انك تسحب 3 كرات حمرين او 3 كرات كحلين. ففي هذا لوكا لو كانت هنايا سون غوميز غيكون غير 3 البيضين هما اللي ممكنين. السؤال الاخير. Alors d'abord قال لك calculer le nombre de tirages ne comprenant aucune boule rouge، يعني ما بغينا نسحبو حتى شي كره حمراء، يعني غنسحب من هاد 5 ديال الكرات 4 بيضين ووحده كحله، اذا 3. اش غنعبر عليها؟ غنعبر عليها هكا اغبار، يعني كره غير حمراء، يعني 3 كرات غير حمراء. هذا هو معنى هاد العباره هادي، 3 كرات غير حمراء، يعني غنسحب 3 الكرات من ضمن 5 ديال الكرات. اذا عدد الكرات اللي مسحوب منه 5، وعدد الكرات اللي باغي نسحب 3. اذا لو نومبر de tirage ne comprenant aucune boule rouge أي عدد الكرات اللي غنسحب منها قلنا هو 5، 4 البيضين ووحدة الكحلة، وعدد الكرات اللي غنسحب هو 3. إذا 5 في 5 هي 125. إذا عدد السحبات الممكنة اللي ما غنتيلي فيها حتى كرة حمراء هو 125 سحبة. إذا راه هنا كاين اللي غيبدا يفكر يقول لك نسحب 3 بيضين او نسحب 2 بيضين ووحده كحله، او كاين اللي غيبدا يفكر بحال هكا. لا غير كتصعب المسائل راسك، هكا خصك تفكر تقول ما بغاو حتى كره حمراء، اذا غنحيد الكرات الحمرين. اذا المطلوب انني نسحب من 5 ديال الكرات، فكنحط 5. شحال مطلوب نسحب من كره؟ 3، فنحط الفوق 3 كما درنا في الامثله السابقه. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه، وهكذا نكونوا سالينا الصحيح ديال الامتحان كامل. السلام عليكم ورحمه الله.